أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث خلصنا من النار يا رب. इस टुकड़े को वहां पर पढ़ें जहां पर ये 10 नाम अल्लाह के पूरे हो जाएंगे. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका बिस्मिका या अल्लाह या रहमान या रहीम या करीम या मुकीम या अदीम या कदीम या अलीम या हलीम या हकीम या सय्यदत السادات يا مجيب الدعوات يا رافع الدرجات يا ولي الحسنات يا غافر الخطيئات يا معطي المسألات يا قابل التوبات يا سامع الأصوات يا عالم الخفيات يا دافع البليات يا خير الغافرين يا خير الفاتحين يا خير الناصرين يا خير الحاكمين يا خير الرازقين يا خير الوارثين يا خير الحاكمين يا خير الذاكرين يا خير المنزلين يا خير المحسنين يا من له العزة والجمال يا من له القدرة والكمال يا من له الملك والجلال يا من هو الكبير المتعال يا منشئ السحاب الثقال يا من هو شديد المحال يا من هو شديد العقاب يا من هو سريع الحساب يا من هو عنده حسن الثواب يا من هو عنده الكتاب. اللهم إني أسألك باسمك يا حنان يا منان يا ديان يا برهان يا سلطان يا رضوان يا غفران يا سبحان يا مستعان يا ذا المن والبيان يا من تواضع كل شيء لعظمته يا من استسلم كل شيء لقدرته يا من ذل كل شيء لعزته يا من خضع كل شيء لهيبته يا من انقاد كل شيء من خشيته يا من تشققت الجبال من مخافته يا من قامت السماوات بأمره يا من استقرت الأرضون بإذنه يا من يسبح الرعد بحمده يا من لا يعتدي على أهل مملكته سبحانك يا غافر الخطايا يا كاشف البلايا يا منتهى الرجايا يا منزل العطايا يا واهب الهدايا يا رازق البلايا يا قاضي المنايا يا سامع الشكايا يا باعث البلايا يا مطلق الأثار سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث خلصنا من النار يا رب. يا ذا الحمد والثناء يا ذا الفخر والبهاء يا ذا المجد والسناء يا ذا العهد والوفاء يا ذا العفو والرداء يا ذا المن والعطاء يا ذا الفضل والقضاء يا ذا العز والبقاء يا ذا الجود والسقاء يا ذا الآلاء والنعماء سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث خلصنا من النار يا رب. اللهم إني أسألك باسمك يا مانع يا دافع يا رافع يا سامع يا نافع يا سامع يا جامع يا شافع يا واسع يا مسعي. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث خلصنا من النار يا رب. يا سامع كل مسموع يا خالق كل مخلوق يا رازق كل مرزوق يا مالك كل مملوك يا كاشف كل مخلوق يا فارد كل مهموم يا راحم كل مرحوم يا ناصر كل مخذول يا ساتر كل معيوب يا ملجأ كل متروك. سبحانك يا لا إله إلا
أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا عدتي عند شدتي، يا رجائي عند مصيبتي، يا مونس عند وحشتي، يا صاحب عند غربتي، يا ولي عند نعمتي، يا غياث عند كربتي، يا دليل عند حيلتي، يا غناي عند افتكاري، يا ملجاي عند اضطراري، يا معين عند مفزعي. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا علام الغيوب، يا غفار الذنوب، يا ستار العيوب، يا كاشف الكروب، اے غموں کے دفع کرنے والے، اے دلوں کے پھیرنے والے، اے دلوں کو روشن کرنے والے، اے دلوں کے مصاحب، اے غموں کے کھولنے والے، اے غموں کے برطرف کرنے والے، یا منفس الغموم. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. اللهم إني أسألك باسمك يا جليل يا جميل يا وكيل يا كفيل يا دليل يا قبيل يا مذيل يا منيل يا محيل يا مقيل. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا دليل المتحيرين، يا غياث المستغيثين، يا صريخ المستصرخين، يا جار المستجرين، يا أمان الخائفين، يا أولى المؤمنين. اے مومنوں کے مددگار، اے مسکینوں پر رحم کرنے والے، اے نافرمانوں کی جائے پناہ، اے گناہگاروں کے بخشنے والے، اے دعاؤں کو قبول کرنے والے، يا مجيب دعوة المضطرين. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا ذا الجود والإحسان، يا ذا الفضل والامتنان، يا ذا الأمن والأمان، يا ذا القدس والسبحان، يا ذا الحكمة والبيان، يا ذا الرحمة والرضوان، يا ذا الحجة والبرهان، يا ذا العظمة والسلطان، يا ذا الرأفة والمستعان، يا ذا العفو والغفران. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا من هو رب كل شيء، يا من هو إله كل شيء، يا من هو خالق كل شيء، يا من هو صانع كل شيء، يا من هو قبل كل شيء، يا من هو بعد كل شيء، يا من هو فوق كل شيء، يا من هو عالم بكل شيء، يا من هو قادر على كل شيء، يا من هو يبقى ويفنى كل شيء. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. اللهم إني أسألك باسمك يا مؤمن يا مهمن يا مكون يا ملقن يا مبين يا مهون يا ممكن يا مزين يا معلن يا مقسم. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا من هو في ملكه مقيم، يا من هو في سلطانه قديم، يا من هو في جلاله عظيم، يا من هو على عباده رحيم، يا من هو بكل شيء عليم، يا من هو بمن عساه حليم، يا من هو بمن رجاه كريم، يا من هو في صنعه حكيم، يا من هو في حكمته لطيف، يا من هو في لطفه قديم. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا من لا يرجى إلا فضله، يا من لا يسأل إلا عفوه، يا من لا يظن إلا بره، يا من لا يخاف إلا عدله، يا من لا يذوم إلا ملكه، يا من لا سلطان إلا سلطانه، يا من وسعت كل شيء رحمته، يا من سبقت رحمته غضبا، يا من أحاط بكل شيء علمه، يا من ليس أحد مثله. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب.
يا فارج الهم يا كاشف الغم يا غافل الذنب يا قابل التوب يا خالق الخلق يا صادق الوعد يا مؤفي اللحد يا عالم السر يا فارق الحب يا رازق الأنعام سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. اللهم إني أسألك باسمك يا علي يا غفي يا غني يا مني يا غفي يا رزي يا زكي يا بدي يا قوي يا بني سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا من أذهل الجميل ويا من ستر القبيح يا من لم يؤاخذ بالجريرة يا من لا يهدك السيد يا عظيم العفو يا حسن التجاوز يا واسع المغفرة يا باسط اليدين بالرحمة يا صاحب كل نجوى يا منتهى كل شكوى سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا ذا النعمة السابقة يا ذا الرحمة الواسعة يا ذا المنة السابقة يا ذا الحكمة البالغة يا ذا القدرة الكاملة يا ذا الحجة القاطعة يا ذا الكرامة الذاهلة يا ذا العزة الدائمة يا ذا القوة المتينة يا ذا العظمة المنيعة سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا بديع السماوات يا جاعل الظلمات يا راحم العبرات يا مقيل العثرات يا ساتر العورات يا محيي الأموات يا منزل الآيات يا مضاعف الحسنات يا محيي السيئات يا شديد النقمات سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. اللهم إني أسألك باسمك يا مصور يا مقدر يا مدبر يا مدبر يا منور يا ميسر يا مبشر يا منذر يا مقدم يا مؤخر يا مؤخر سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا رب البيت الحرام يا رب الشهر الحرام يا رب البلد الحرام يا رب الركن والمقام يا رب المشعر الحرام يا رب المسجد الحرام يا رب الحل والحرام يا رب النور والظلام يا رب التحية والسلام يا رب القدرة في الأنام سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا أحكم الحاكمين يا عادل العادلين يا أصدق الصادقين يا أكبر الطاهرين يا أحسن الخالقين يا أصلح الحاسبين يا أسمع السامعين يا أبصر الناذرين يا أشفع الشافعين يا أكرم الأكرمين سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا عماد من لا عماد له يا سند من لا سند له يا ذخر من لا ذخر له يا حرز من لا حرز له يا غياث من لا غياث له يا فخر من لا فخر له يا عز من لا عز له يا معين من لا معين له يا أنيس من لا أنيس له يا أمان من لا أمان له سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. اللهم إني أسألك باسمك يا عاصم يا قائم يا دائم يا راحم يا سالم يا حاكم يا عالم يا قاسم يا قابض يا باسط سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا عاصم من استعصمه يا راحم من استرحمه يا غافر من استغفره يا ناصر من استنصره يا حافظ من استحفظه يا مكرم من استكرمه يا مرشد من استرشده يا صريخ من استصرخه يا معين من استعانه يا مغيث من استغاثه سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب.
يا عزيزا لا يذام، يا لطيفا لا يرام، يا قيوما لا ينام، يا دائما لا يفوت، يا حيا لا يموت، يا ملكا لا يزول، يا باقيا لا يفنى، يا عالما لا يسأل، يا صمدا لا يطعم، يا قويا لا يضعف، يا قويا لا يضعف. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث خلصنا من النار يا رب. اللهم إني أسألك باسمك يا أحد يا واحد يا شاهد يا حامد يا ماجد يا راشد يا باعث يا بارث يا ذات يا نافع. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث خلصنا من النار يا رب. يا عدم من كل عديم، يا أكرم من كل كريم، يا أرحم من كل رحيم، يا أعلم من كل عليم، يا أحكم من كل حكيم، يا أقدم من كل قديم، يا أكبر من كل كبير، يا ألطف من كل لطيف، يا أجل من كل جليل، يا عز من كل عزيز. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث خلصنا من النار يا رب. يا كريم الصفح يا عظيم المن يا كثير الخير يا قديم الفضل يا دائم اللطف يا لطيف الصنع يا منفس الكرب يا كاشف الضر يا مالك الملك يا قاضي الحق. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث خلصنا من النار يا رب. يا من هو في عهده وفيا، يا من هو في قوته علي، يا من هو في علوه قريب، يا من هو في قربه لطيف، يا من هو في لطفه شريف، يا من هو في شرفه عزيز، يا من هو في عزه عظيم، يا من هو في عظمته مجيد، يا من هو في مجده حميد. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث خلصنا من النار يا رب. اللهم إني أسألك باسمك يا كافي يا شافي يا بافي يا معافي يا هادي يا داعي يا قاضي يا رادي يا عالي يا باقي. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث خلصنا من النار يا رب. يا من كل شيء خادع له، يا من كل شيء خاشع له، يا من كل شيء كائن له، يا من كل شيء موجود به، يا من كل شيء منيب إليه، يا من كل شيء خائف منه، يا من كل شيء قائم به، يا من كل شيء سائر إليه، يا من كل شيء يسبح بحمده، يا من كل شيء هالك إلا وجهه. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث خلصنا من النار يا رب. يا من لا مفر إلا إليه، يا من لا مدعى إلا إليه، يا من لا مقصد إلا إليه، يا من لا منج منه إلا إليه، يا من لا يرغب إلا إليه، يا من لا حول ولا قوة إلا به، يا من لا يستعان إلا به، يا من لا يتوكل إلا عليه، يا من لا يرجى إلا هو، يا من لا يعبد إلا إياه. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث خلصنا من النار يا رب. يا خير المرهوبين، يا خير المرغوبين، يا خير المطلوبين، يا خير المسؤولين، يا خير المقصودين، يا خير المذكورين، يا خير المشكورين، يا خير المحبوبين، يا خير المدعوين، يا خير المستانسين. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث خلصنا من النار يا رب. اللهم إني أسألك باسمك يا غافر يا ساتر يا قادر يا قاهر يا فاتر يا كاسر يا جابر يا ذاكر يا نادر يا ناصر. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث خلصنا من النار يا رب. يا من خلق فسوى، يا من قدر فهدى، يا من يكشف البلوى، يا من يسمع النجوى، يا من ينقذ الغرق، يا من ينجي الهلك، يا من يشفع المرضى، يا من أضحك وأبكى، يا من أمات وأحيا، يا من خلق الزوجين الذكر والأنثى.
سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا من في البر والبحر سبيله، يا من في الآفاق آياته، يا من في الآيات برهانه، يا من في الممات قدرته، يا من في القبور عبرته، يا من في القيامة ملكه، يا من في الحساب حيبته، يا من في الميزان قضاؤه، يا من في الجنة ثوابه، يا من في النار عقابه. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا من إليه يهرب الخائفون، اے وہ خدا کہ اس کی طرف بھاگتے ہیں ڈرنے والے، اے وہ خدا کہ اس کی طرف پناہ لیتے ہیں گناہگار، اے وہ خدا کہ اس کی طرف قصد کرتے ہیں توبہ کرنے والے، اے وہ خدا کہ پرہیزگار اس کی طرف رغبت کرتے ہیں، اے وہ خدا کہ اس کی طرف پناہ لیتے ہیں. يا من إليه يقرب الخائفون، يا من إليه يرجع المذنبون، يا من إليه يقصد المنيبون، يا من إليه يرغب الزاهدون، يا من إليه يلجأ المتحيرون، يا من به يستانس المريدون، يا من به يفتخر المحبون، يا من في عفوه يطمع الخادعون، يا من إليه يسكن المؤمنون، يا من عليه يتوكل المتوكلون. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. اللهم إني أسألك باسمك يا حبيب يا طبيب يا قريب يا رقيب يا حسيب يا مهيب يا مثيب يا مجيب يا خبير يا بصير. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا أقرب من كل قريب، يا أحب من كل حبيب، يا أبصر من كل بصير، يا أخبر من كل خبير، يا أشرف من كل شريف، يا أرفع من كل رفعي، يا أقوى من كل قوي، يا أغنى من كل غني، يا أجود من كل جواد، يا أرأف من كل رؤوف. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا غالبا غير مغلوب، يا صانعا غير مسلوب، يا خالقا غير مخلوق، يا مالكا غير مملوك، يا قاهرا غير مقهور، يا رافعا غير مرفوع، يا حافظا غير محفوظ، يا ناصرا غير منصور، يا شاهدا غير غائب، يا غريبا غير بعيد. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا نور النور، يا منور النور، يا خالق النور، يا مدبر النور، يا مقدر النور، يا نور كل نور، يا نورا قبل كل نور، يا نورا بعد كل نور، يا نورا فوق كل نور، يا نورا ليس كمثله نور. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا من أتاؤه شريف، يا من فعله لطيف، يا من لطفه مقيم، يا من إحسانه قديم، يا من قوله حق، يا من وعده سيف، يا من عفوه فات، يا من عذابه عاد، يا من ذكره حلو، يا من فضله أمين. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. اللهم إني أسألك باسمك يا مسهل يا مفصل يا مبدل يا مدلل يا منزل يا منفل يا مفضل يا مزل يا ممهل يا مجمل. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا من يرى ولا يرى، يا من يخلق ولا يخلق، يا من يهدي ولا يهدى، يا من يحيي ولا يحيى، يا من يسأل ولا يسأل، يا من يطعم ولا يطعم، يا من يجير ولا يجار عليه، يا من يقضي ولا يقضى عليه، يا من يحكم ولا يحكم عليه، يا من لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب.
يا نعم الحسيب، يا نعم الطبيب، يا نعم الرقيب، يا نعم القريب، يا نعم المجيب، يا نعم الحبيب، يا نعم الكفيل، يا نعم الوكيل، يا نعم المولى، يا نعم النصير. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغاث الغاث، خلصنا من النار يا رب. اے عارفوں کی خوشی، اے دوستوں کی آرزو، اے طلب کرنے والوں کے رفیق، اے توبہ کرنے والوں کے دوست، اے فقیروں کے رازق، اے گناہگاروں کی امیدگار، اے عبادت کرنے والوں کی آنکھوں کی ٹھنڈک، اے غمزدوں کی سختی دور کرنے والے، اے غموں کے خوشی، اے غمناکوں کے خوشی عطا کرنے والے، اے اگلوں اور پچھلوں کے مہربان اللہ. یا سرور العارفین، یا منی المحبین، یا انیس المریدین، یا حبیب التوابین، یا رازق المقلین، یا رجاء المذنبین، یا قرة عین العابدین، یا منفسا عن المکروبین، یا مفرج عن المغمومین، یا الہ الاولین والآخرین. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغاث الغاث، خلصنا من النار يا رب. اللهم إني أسألك باسمك يا ربنا يا إلهنا يا سيدنا يا مولانا يا ناصرنا يا حافظنا يا دليلنا يا معيننا يا حبيبنا يا طبيبنا. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغاث الغاث، خلصنا من النار يا رب. يا رب النبيين والأبرار، يا رب الصديقين والأخيار، يا رب الجنة والنار، يا رب الصغار والكبار، يا رب الحبوب والثمار، يا رب الأنهار والأشجار، يا رب السحار والغفار، يا رب البرار والبحار، يا رب الليل والنهار، يا رب الأعلان والأسرار. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغاث الغاث، خلصنا من النار يا رب. يا من نفذ في كل شيء أمره، يا من لحق بكل شيء علمه، يا من بلغت إلى كل شيء قدرته، يا من لا تحصي العباد نعمه، يا من لا تبلغ الخلائق شكره، يا من لا تدرك الأفهام جلاله، يا من لا تنال الأوهام كله، يا من العظمة والكبرياء رداؤه، يا من لا ترد العباد قضاؤه، يا من لا ملك إلا ملكه، يا من لا عداء إلا أتاؤه. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغاث الغاث، خلصنا من النار يا رب. يا من له المثل الأعلى، يا من له الصفات العليا، يا من له الآخرة والأولى، يا من له الجنة المأوى، يا من له الآيات الكبرى، يا من له الأسماء الحسنى، يا من له الحكم والقضاء، يا من له الهباء والفداء، يا من له العرش والثراء، يا من له السماوات العلى. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغاث الغاث، خلصنا من النار يا رب. اللهم إني أسألك باسمك يا عفو يا غفور يا صبور يا شكور يا رؤوف يا عطوف يا مسؤول يا ودود يا سبوح يا قدوس. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغاث الغاث، خلصنا من النار يا رب. يا من في السماوات عظمته، يا من في الأرض آياته، يا من في كل شيء دلائله، يا من في البحار أجائبه، يا من في الجبال خزائنه، يا من يبدو الخلق ثم يعيده، يا من إليه يرجع الأمر كله، يا من أظهر في كل شيء لطفه، يا من أحسن كل شيء خلقه، يا من تصرف في الخلائق قدرته. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغاث الغاث، خلصنا من النار يا رب. يا حبيب من لا حبيب له، يا طبيب من لا طبيب له، يا مجيب من لا مجيب له، يا شفيق من لا شفيق له، يا رفيق من لا رفيق له، يا مغيث من لا مغيث له، يا دليل من لا دليل له، يا أنيس من لا أنيس له، يا رحم من لا رحم له، يا صاحب من لا صاحب له. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغاث الغاث، خلصنا من النار يا رب.
يا كافي من استكفاه، يا هادي من استهداه، يا كالي من استكلاه، يا راعي من استرعاه، يا شافي من استشفاه، يا قاضي من استقداه، يا مغني من استغناه، يا موفي من استوفاه، يا مقوي من استقواه، يا ولي من استولاه. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار يا لا. اللهم إني أسألك باسمك يا خالق يا رازق يا ناطق يا صادق يا فالق يا فارق يا فاتق يا راتق يا سابق يا سامق. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار يا من يقلب الليل بالنهار، يا من جعل الظلمات والأنوار، يا من جعل الذل والحرور، يا من سخر الشمس والقمر، يا من قدر الخير والشر، يا من خلق الموت والحياة، يا من له الخلق والأمر، يا من لم يتخذ صاحبة ولا ولدا، يا من ليس له شريك في المال، يا من لم يكن له ولي من الظلم. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار يا من يعلم مراد المريدين، يا من يعلم ضمير السائدين، يا من يسمع أنين الباهلين، يا من يرى بكاء الخائفين، يا من يملك حوائج السائلين، يا من يقبل عذر التائبين، يا من لا يصلح أعمال المفسدين، يا من لا يضيع أجر المحسنين، يا من لا يبعد عن قلوب العارفين، يا أجبد الأجبدين. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار يا دائم البقاء، يا سامع الدعاء، يا باسع العطاء، يا غافر الخطايا، يا بديع السماء، يا حسن البلاء، يا جميل الثناء، يا قديم السماء، يا كثير الوفاء، يا شريف الجزاء. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار اللهم إني أسألك يا باسمك يا غفار يا ستار يا قهار يا جبار يا سبار يا بار يا مختار يا فتاح يا نفح يا مرتاح. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. या मन खलकनी व सवानी, ऐ वो अल्लाह जिसने मुझको पैदा किया और उम्दा पैदा किया, ऐ वो अल्लाह जिसने मुझको रिज़्क़ दिया और तरबियत की, ऐ वो अल्लाह जिसने मुझे खाना खिलाया, ऐ वो अल्लाह जिसने मुझे सैराब किया, ऐ वो अल्लाह जिसने मुझे क़ुर्बे करामत कर दिया, ऐ वो अल्लाह जिसने मुझे महफूज किया, ऐ वो अल्लाह जिसने मुझे बचाया, मेरी निगहबानी की, मुझको अजीज़ो तवंगर बना दिया, ऐ वो अल्लाह जिसने मेरी हिदायत की, ऐ वो अल्लाह जिसने मेरी रफ़ाक़त की, या मन खलक़नी व सव्वानी, या मन रज़क़नी व रब्बानी, या मन अत्अमनी व सक़ानी, या मन क़र्रबनी व अदनानी, या मन असमनी व कफ़ानी, या मन हफ़िज़नी व कलानी, या मन अअज़्ज़नी व अग़नानी, या मन वफ़्फ़क़नी व हदानी, या मन अनज़नी व आवानी, या मन अमातनी व अहयानी. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. يا من يحق الحق بكلماته، يا من يقبل التوبة عن عباده، يا من يحول بين المرء وقلبه، يا من لا تنفع الشفاعة إلا بإذنه، يا من هو عالم بمن ضل عن سبيله، يا من لا مؤقب لحكمه، يا من لا راد لقضائه، يا من انقاد كل شيء لأمره، يا من السماوات مطويات بيمينه، يا من يرسل الرياح
والصلاح بشرى بين يدي رحمتي. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. ہے وہ اللہ جس نے زمین کو بچھونا بنایا، ہے وہ اللہ جس نے پہاڑوں کو میخیں بنایا. یا من جعل الارض مہادا، یا من جعل الجبال اوتادا، یا من جعل الشمس سراجا، یا من جعل القمر نورا، یا من جعل الليل لباسا، یا من جعل النهار معاشا، یا من جعل النوم سباتا، یا من جعل السماء بناء، یا من جعل الاشیاء ازواجا، یا من جعل النار مرصادا. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. اللهم إني أسألك باسمك يا سميع يا شفيع يا رفيع يا منيع يا سريع يا بديع يا كبير يا قدير يا خبير يا مجير. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا حيا قبل كل حي، يا حيا بعد كل حي، يا حي الذي ليس كمثله حي، يا حي الذي ليس يشارك حي، يا حي الذي لا يحتاج إلى حي، يا حي الذي يميت كل حي، يا حي الذي لم يرث الحياة من حي، يا حي الذي يرزق كل حي، يا حي الذي يحيي الموت، يا حي يا قيوم لا تأخذ سنة ولا نوم. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا من له ذكر لا ينسى، يا من له نور لا يطفى، يا من له نعم لا تعد، يا من له ملك لا يزول، يا من له ثناء لا يحصى، يا من له الجلال ولا يكيف، يا من له كمال لا يدرك، يا من له قضاء لا يرد، يا من له صفات لا تبدل، يا من له نعوت لا تغير. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا رب العالمين، يا مالك يوم الدين، يا غاية الطالبين، يا دهر اللاجئين، يا مدرك الهاربين، يا من يحب الصابرين، يا من يحب التوابين، يا من يحب المطهرين، يا من يحب المحسنين، يا من هو أعلم بالمهتدين. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. اللهم إني أسألك باسمك يا شفيق يا رفيق يا حفيظ يا محيط يا مقيت يا مغيث يا معز يا مذل يا مبدي يا معين. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا من هو أحد بلا ضد، يا من هو فرد بلا ند، يا من هو صمد بلا عيب، يا من هو وتر بلا كيف، يا من هو قاد بلا حيف، يا من هو رب بلا وزير، يا من هو عزيز بلا ذل، يا من هو غني بلا فقر، يا من هو ملك بلا عدل، يا من هو موصوف بلا شبيه. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا من ذكره شرف للذاكرين، يا من شكره فوز للشاكرين، يا من حمده عز للحامدين، يا من طاعته نجاة للمطيعين، يا من بابه مفتوح للطالبين، يا من سبيله واضح للمنيبين، يا من آياته برهان للنادرين، يا من كتابه تذكرة للمتقين، يا من رزقه عموم للطائعين والعاسين، يا من رحمته قريبا من المحسنين. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا من تبارك اسمه، يا من تعالى جده، يا من لا إله غيره، يا من جل ثناؤه، يا من تقدست أسماؤه، يا من يدوم بكاؤه، يا من العدمة بهاؤه، يا من الكبرياء رداؤه، يا من لا تحصى آلاؤه، يا من لا تعد نعماؤه.
سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. اللهم إني أسألك باسمك يا معين يا أمين يا مبين يا متين يا مكين يا رشيد يا حميد يا مجيد يا شديد يا شهيد. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا ذا العرش المجيد يا ذا القول السديد يا ذا الوعد والوعيد يا من هو الولي الحميد يا من هو فعال لما يريد يا من هو قريب غير بعيد يا من هو على كل شيء شهيد يا من هو ليس بظلام للعبيد. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا من لا شريك له ولا وزير يا من لا شبيه له ولا نذير يا خالق الشمس والقمر المنير يا مغني البائس الفقير يا رازق الطفل الصغير يا راحم الشيخ الكبير يا جابر العدم الكثير يا عصمة الخائف المستجير يا من هو بعباده خبير ثم بصير يا من هو على كل شيء قدير. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا ذا الجود والنعم يا ذا الفضل والكرام يا خالق اللوح والقلم يا باري الضر والنسم يا ذا الباس والنكم يا ملهم العرب والأجام يا كاشف الضر والألم يا عالم السر والهمام يا رب البيت والحرام يا من خلق الأشياء من العدم. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. اللهم إني أسألك باسمك يا فاعل يا جاهل يا قابل يا كامل يا فاضل يا باسل يا عادل يا غالب يا طالب يا باهر. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا من أنعم بطوله يا من أكرم بجوده يا من جاد بلطفه يا من تعزى بقدرته يا من قدر بحكمته يا من حكم بتدبيره يا من دبر بعلمه يا من تجاوز بحلمه يا من دنا في علوه يا من علا في دنوه. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. ہے وہ اللہ جو چاہتا ہے وہ پیدا کرتا ہے جو چاہتا ہے وہ کرتا ہے وہ اللہ جس کو چاہتا ہے ہدایت کرتا ہے جس کو چاہتا ہے گمراہ چھوڑ دیتا ہے جس کو چاہتا ہے عذاب کرتا ہے جس کو چاہتا ہے بخش دیتا ہے. یا من یخلق ما یشاء یا من یفعل ما یشاء یا من یهدی من یشاء یا من یضل من یشاء یا من یعذب من یشاء يا من يغفر من يشاء يا من يصبر في الأرحام يا ما يشاء يا من يختص برحمة من يشاء. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا من لم يتخذ صاحبة ولا ولدا يا من جعل لكل شيء قدرا يا من لا يشرك في حكمه أحدا يا من جعل من الملائكة رسلا يا من جعل في السماء بروجا يا من جعل الأرض قرارا يا من خلق من الماء بشرا يا من جعل لكل شيء أمدا يا من أحاط بكل شيء علما يا من أحصى كل شيء عددا. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. اللهم إني أسألك باسمك يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن يا بر يا حق يا فت يا وتر يا سمد يا سمد. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا خير معروف عرف يا أفضل معبود عبدا يا أجل مشكور شكرا يا عز مذكور ذكرا يا على محمود حمدا
يا أقدم موجود طلبا، يا أرفع موصوف وصفا، يا أكبر مقصود قصدا، يا أكرم مسؤول سئلا، يا أشرف محبوب علما. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. اے رونے والوں کے دوست، اے توکل کرنے والوں کی جائے پناہ، اے گمراہوں کو ہدایت کرنے والے، اے ایمان والوں کے دوست، اے عبادت کرنے والوں کے مونس، اے عاجزوں کی جائے پناہ، اے سچا کے نجات دلا دینے والے، اے سب سے بہتر قدرت رکھنے والے، اے سب سے بہتر جاننے والے. يا حبيب الباكين، يا سيد المتوكلين، يا هادي المذلين، يا ولي المؤمنين، يا أنيس الذاكرين، يا مبدع الملهوفين، يا منجي الصادقين، يا أقدر القادرين، يا أعلم العالمين، يا إله الخلق أجمعين. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. يا من علا فقهرا، يا من ملك فقدرا، يا من بدنا وخبرا، يا من عبد فشكرا، يا من عسيا فغفرا، يا من لا تحويه الفكر، يا من لا يدركه بصر، يا من لا يخفى عليه أثر، يا رازق البشر، يا مقدر كل قدر. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. اللهم إني أسألك باسمك يا حافظ يا باري، يا داري يا بادع، يا فارج يا فاتح، يا كاشف يا دامن، يا آمن يا ناهي. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. يا من لا يعلم الغيب إلا هو، يا من لا يصرف السوء إلا هو، يا من لا يخلق الخلق إلا هو، يا من لا يغفر الذنوب إلا هو، يا من لا يتم النعمة إلا هو، يا من لا يقلب القلوب إلا هو، يا من لا يدبر الأمر إلا هو، يا من لا ينزل الغيث إلا هو، يا من لا يبسط الرزق إلا هو، يا من لا يحيي الموت إلا هو. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. يا معين الضعفاء، يا ساحب الغرباء، يا ناصر الأولياء، يا قاهر الأعداء، يا رافع السماء، يا أنيس الأسفياء، يا حبيب الأتقياء، يا كنز الفقراء، يا إله الأغنياء، يا أكرم الكرماء. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. يا كافيا من كل شيء، يا قائما على كل شيء، يا من لا يشبهه شيء، يا من لا يزيد في ملكه شيء، يا من لا يخفى عليه شيء، يا من لا ينقص من خزائن شيء، يا من ليس كمثله شيء، يا من لا يعزل عن علم شيء، يا من هو خبير بكل شيء، يا من وسعت رحمته كل شيء. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. اللهم إني أسألك باسمك، اے کرم کرنے والے، اے کرانے والے، اے نعمت دینے والے، اے غنی کرنے والے، اے مال دینے والے، اے پناہ دینے والے، اے مارنے والے، اے زندہ کرنے والے، اے مسرور کرنے والے. يا مكرم يا مطعم يا منعم، يا معطي يا مغني يا مغني، يا مفني يا محيي يا مرضي يا منجي. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب.
يا أول كل شيء ومليكا، يا رب كل شيء وصانعا، يا باري كل شيء وخالقا، يا قابض كل شيء وباسدا، يا مبدي كل شيء ومعيدا، يا منشئ كل شيء ومقدرا، يا مكون كل شيء ومحولا، يا محيي كل شيء ومميتا، يا خالق كل شيء وبارثا. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. يا خير ذاكر ومذكور، يا خير شاكر ومشكور، يا خير حامد ومحمود، يا خير شاهد ومشهود، يا خير داعي ومدعو، يا خير مجيب ومجاب، يا خير مونس وأنيس، يا خير ساحب وجليل، يا خير مقصود ومطلوب، يا خير حبيب ومحبوب. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. يا من هو لمن دعاه مجيب، يا من هو لمن أتاه حبيب، يا من هو إلى من أحبه قريب، يا من هو لمن استحفظه رقيب، يا من هو لمن رجاه كريم، يا من هو بمن أساه حليم، يا من هو في عظمته رحيم، يا من هو في حكمته عليم، يا من هو في إحسانه قديم، يا من هو بمن أراده عليم. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. اللهم إني أسألك باسمك يا مسبب يا مراقب يا مقلب يا مؤقب يا مرقب يا مخفف يا محذر يا مذكر يا مسخر يا مغير. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. يا من علمه سابق، يا من وعده صادق، يا من لطفه ظاهر، يا من أمره غالب، يا من كتابه محكم، يا من غذاؤه كائن، يا من قرآنه مجيد، يا من ملكه قديم، يا من فضله عميم، يا من عرشه قديم. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. يا من لا يشغل سمع عن سمع، يا من لا يمنعه فعل عن فعل، يا من لا يلهي قول عن قول، يا من لا يغلبه سؤال عن سؤال، يا من لا يحجبه شيء عن شيء، يا من لا يبرمه إلحاح الملحين، يا من هو غاية مراد المريدين، يا من هو منتهى همم العارفين، يا من هو منتهى ظلم الطالبين، يا من لا يخفى عليه ذرة في العالمين. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. يا حليما لا يعجل، يا جوادا لا يبخل، يا سادسا لا يخلف، يا وهابا لا يمل، يا قاهرا لا يغلى، يا عديما لا ينسى، يا عدلا لا يحيي، يا غنيا لا يفتقر، يا كبيرا لا يصغر، يا حافظا لا يخوان. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. يا رب يا رب يا